هذا هو التوقيت تاعهم، كل يوم على 10 يجيب ال transport، على 4 يحطهم في 80 كيلومتر. هذه مدة من 4 لدرك، هذه مدة 6 سوايع هما يتمشاو. راك تشوف فيهم، هاهم يجوا داخلين درك من 4 صباحا حتى 10، هاي الساعة. صور شحال الساعة، صور شحال الساعة، شوف الساعة هاي 10، هاي الساعة 10. يخلصوا 1,500,000 على البلاصة، يخلصوا 1,500,000 على البلاصة باه يدخلوا الرقان من برج باجي مختار الرقان. هما ما يدخلوش الرقان، يحطوه في 80 كيلومتر مع الفجر 4 تاع الصباح. هذه الوقت 6 سوايع يدوها مشية، منهم اللي يلحق ومنهم اللي يضيع في الطريق، منهم تقريبا البعض يلحق والبعض يضيع في الطريق، ولكن تسيب. هذه السياسة اللي راهي تدور في الجزائر لإعمارها بالإفريقيين. هاي البلاكة، هاي شوف ال kilométrage اللي راح فيه. هاي برج باجي مختار 650 كيلو، يعني هما راهم يخلصوا على 550 كيلو، يخلصوا عليها 1,500,000. هاي البلاكة.